مرحبا، اسمي أنطوني خوري من مدرسة Sagesse High School عين سعادة. نحن عاملين تلفريك كرمال نسهل التوصيلات على المناطق اللي فيهم جبال مثل لبنان وغير بلد، وبتسهل التوصيلات وبتساعد الطبيعة.